السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا وسهلا بكم في قناة متنوعة مع الدين. أتمنى أن تكون بألف خير بصحة جيدة إن شاء الله. وصفتنا اليوم إن شاء الله عن السعال، الكحة الجافة بمكون واحد ألا وهو الكروية. هذه هي الكروية، الكثير من الناس يعرفها، موجودة عند العطارين. هذا المكون عنده عدة فوائده عظيمة. هذه البذور الكروية هي تدخل في النظام الغذائي، وهي تمتاز بمكون الكربون، هو مضاد للأكسدة وتقي من السرطانات، وتلين ارتفاع الضغط في الشرايين، وتخفض نسبة الكوليسترول الخبيث LDL، على أنها طاردة للغازات وتقوي جهاز المناعة بقوة، والعديد من الخصائص التي لا تعد ولا تحصى. عندها عدة استعمالات، ولكن اليوم إن شاء الله غادي نستعملوها بالنسبة للكحبة الجافة اللي كتأرق الناس أغلبية بالليل عند النوم. وندوز إن شاء الله للطريقة. قلنا في مكونات الكروية عن التعريف. كناخذ الكروية كنقيوها مزيان، كناخذ إناء قابل للماء غليان، كناخذ جوج معالق كبار تاع الكروية. من بعد ما نقيناها ونفضناها من الغبرة اللي كتكون فيها، كناخذوا جوج معالق كبار كنديرهم في صفايه وكنديرهم تحت الروبيني حتى كيتغسلوا مزيان على هذا الشكل. هذا انا كنت وجدتها من قبل على هذا الشكل، فكنغسلوهم مزيان في الصفايه من بعد ما كنكونوا نقيناهم مزيان من الحجر واي حاجه فيهم، وكنغسلوهم من ديك الغبره اللي كتلقى فيهم. كنديرهم في اناء زجاجي، وكنكب عليهم الماء غليان بهذا الشكل. كنغلقوا عليهم غلقه محكمه بهذا الشكل، اولا كنديروهم في اناء وكنحطوه فوق البوطاغاز حتى يغلى شي 5 دقائق، لان اي حاجه داخله في التغذيه راه ممكن تطيب فوق البوطه 5 دقائق ولا 10 دقائق. الحاجه اللي ما كنغليوش فوق البوطه هي اللي كتكون اعشاب اللي ما داخلاش في التغذيه، حيت الا غليناهم كيطلقوا لنا واحد الماده سامه. هذوك اللي ممكن غير نغسلوهم ونكبوا عليهم ما طايب، ولكن الاختيار لكم. بغيتو تكبوا عليهم ما طايب وتخليهم تيطلقوا بهذا الشكل هذا، بغيتو تغليوهم. انا كنت صايبت واحد من قبل، كنت غليته. انا كنطبخها 5 دقائق اللي ولا ليا على هذا الشكل هذا، على هذا اللون. ها هو درته من قبل، وهذا كناخذوا كاس منه، كنصفيو كاس منه، كنشربوا كاس قبل الفطور اولا بعد الفطور. مهم الاحسن يكون قبل الفطور. وكناخذوا كاس حتى كنبغيو نعسو يكون دافئ، كناخذوا كاس حتى كنبغيو نعسو.
ان شاء الله غادي تهنيكم من الكحبه اللي تكون جافه، وحتى السعال بصفه عامه غادي يهنيك منه ان شاء الله بفضل الله. كانت هذه هي وصفتنا اليوم، كنتمنى تنال اعجابكم وتستافدوا منها وتلقاو عليها شي نتيجه اللي هي مزيانه. ما تنساوش ديروا لي لايك ولي كومونتير، والناس جداد يشاركوا معايا في القناه ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. ما بقى غير نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.